اهلا بيكم اعزائي المشاهدين. زمان لما كنا نتحرق كانت جدتي الله يمسيها بالخير تقول لك هات الدقيق من الثلاجه وحط على المكان اللي محروق، وسبحان الله كنا نلاقي الموضوع خف، خلاص الحرق راح، بدا الالم بتاعك يخف. ولما كبرنا بقى عندنا حاجه في السوق اسمها كريم فيتو من شركه ليو، الشركه اللي بتصنع الفيوسيدين بانواعه وباشكاله. لقينا ان هو بيستخدم لعلاج ايه؟ لعلاج الحروق والجروح. لما جينا نبص على الماده الفعاله اللي موجوده فيها لقينا ان هي خلاصه القمح. والله انا جدتي كانت بتفهم. خلينا نجيبه من على الرف ونعرف هو ايه مع بعض، ونعرف بيستخدم في ايه ونستخدمه ازاي. انا عمرو ابو بكر ويلا بينا من على الرف. المادة الفعالة اللي موجودة جوه الكريم ده هي خلاصة القمح ريجينيزيت. بتستخدم في ايه؟ المادة دي ليه؟ ان هو بتساعد الخلايا على الالتئام السريع، تزود معدل نمو الخلايا، بتبدأ تمنع الخلايا دي من التأكسد، بتبدأ تمنع ان يظهر علامات مكان الموضوع ده. فهي بتسرع الالتئام وبالتالي بتقلل الألم اللي انت بتحسه لما يكون عندك حرق او اي حاجة تانية. الكريم ده بيستخدم في ايه؟ او ممكن نطلعه في ايه؟ او ممكن نستخدمه في ايه؟ هلاقي ان هو بيستخدم في ايه؟ بيستخدم لو انت عندك جرح، لو انت عندك حروق، لو انت عندك ألسرز اللي هي التقرحات في اي مكان في الرجل، تقرحات الفراش، اي حاجه من الحاجات دي ممكن تستخدم. الناس اللي بيجي لهم تسلخات باستمرار ولما بتستخدمه ما بيخليش الحته دي تطلع لونها اسمر او لونها اسود. بيستخدم للاطفال اللي على طول بيجي لهم تسلخات الحفايض. لو طفلك بيجي له تسلخات حفايض باستمرار روح شوف الفيديو اللي كنا عملناه من جوه الصيدليه عن التسلخات علشان تبقى الموضوع شامل بالنسبه لك. لكن الكريم ده بيستخدم في كل الحاجات دي وكمان سعره معقول. الانبوبه حجمها قد ايه؟ حجمها 32 جرام. سعرها قد ايه؟ سعرها 66 درهم. يعني لو جينا حسبناها هتلاقيها ان هي ضعف الميبو او السومو، وبالتالي هي ضعف السعر، فهي مش فرق كبير جدا عن السعر ما بين كل الحاجات اللي احنا ذكرناها. بيستخدم قد ايه؟ بيستخدم من 3 ل 4 مرات على الجرح او الحرق المكشوف. احنا كده خلصنا الفيتو كريم اللي موجود في الصيدليات. دمتم في ايه؟ في نعمه، في صحه، في فضل من الله. اشوفكم على خير في حلقه جايه من على الرف.